قال الرب الموسى كل شعبك هو يرحل واضرب البحر بالعصا ينفتح لك في مخرج. فقام موسى بالليل ضرب البحر بسرعة فانفتح في ضرب طويل وطريق متسعة. فانشق البحر نصفين وعبروا جملة سوية وصار فيه ماشيين على الأرض السفلية. وعمود النار دليل للطريق يدل بهم قدام لإسرائيل وبنوره شاملهم. دسوا على الأرض والصخور في وسط قاع البحر والمياه كمثل السور العالية من ويسار. دخل فرعون وتجاسر بخيوله في أسرهم ومعه كل عساكر يطاردهم. فتاهم عمود غمام وحجز بين الصفين فبقى فرعون في ظلامه وعبيده مطموسين. قال المصريون نحن نهرب منهم من قدام لإسرائيل الرب يحارب عنهم. قال الرب الموسى اضرب البحر ردوا فضرب البحر بالعصا رجع الماء إلى أصله. فانقلبت بكرة فرعون وغطسوا في وسط المياه وعبيده انطمسوا وعامتهم الظلمة. فثار عاصف بعجاجه في وسط البحر يهاجه وانطبقت أمواجه رجع الماء إلى أصله. غطس فرعون وغص وعساكر الكل معه وصاروا الجميع كالرصاص ورسخوا في قاع المياه. أشرقت الشمس تلك الساعة حين غرق ذلك الجبار وإسرائيل صار في شجاعة عبر البحر وصار. جازوا البحر بسرور ماشين على الأرض والصخور وطاروا مثل النسور ونزلوا على أعلى الطور. حينئذ سبح موسى وجماعة إسرائيل ومعه كل الرؤساء بالتسبيح والتليل. وكان موسى والشعب يقولون بفم واحد تعالوا نسبح الرب لأنه بالمجد قد تمجد. الخيل وركيب الخيل طرحهم في البحر الأحمر وخلص إسرائيل من الذلة والعار. هذا هو إلهي أمجد اسمه العظيم. هذا هو إله أبائي صانع كل عظائم. حتى من الجيش بجبروت الرب اسمه مكرم وفرعون وقواته عبر إفيوم. خيار فرسان الثلاثة في وسط البحر غطست وعساكر الحربية في قاع المياه رسخت.
وغطتهم المياه وغطسوا في الأعماق مثل حجر ورمى والبحر عليهم أغلق. يمينك يا رب تمجدت بقواها، يمينك يا إلهي أهلكت كل عداها. يا رب بكثرة مجدك سحقت العدو الأسيم، ويلصلت روح غضبك فأكلهم مثل الهشيم. من قبل روح قدسك وقف الماء مكسور ملموم، وسكت الموج وحبك خين سميتي ام في يوم. قال العدو ويأسرع ويدرك ويقسم كل غنائم، واشبع نفسي وسيفي ويدي تملك دائم. مددت يدك فغطسوا في بحر ليس له قرار، في أسفل قعر صخوا كالرصاص في مياه غزار. من يشبهك في الآلهة يا رب من مثلك، ممجد في قديسك يتعجب منك. بسطت يدك والأرض ابتلعتهم بالعدل، هديت شعبك إلى موضع راحتهم. الأمم سمعوا وغضبوا وتملكهم قلق عظيم، وآل فلسطين هربوا وشملهم حزن جسيم. اضطربت رؤساء آدم وقلق مواب واحتر، وفرعت كل التخم لما سمعوا الأخبار. انحلت سكان كنعان والرعد أخذتهم، والحقهم خوف وأحزان وبطلت حركتهم. بقوة ذراعيك يصيرون كلا حجر، حتى يجوز شعبك يجوز شعبك المختار. أدخلهم جبل ميراثك واغرسهم في تلك الدار، في مسكنك ومحلك الذي أعددته للأطهار. الملك لك وحدك والعظمة والسلطان، دخل فرعون ضدك بالعسكر والفرسان. لأنهم دخلوا في البحر ومشيوا الكل وسطه بمراكب وعساكر نمن بتشاسي إيسو. الرب جاب المياه وكبس على الخيول وكل القوم، وإسرائيل مشى على اليابس خين سميتي ام في يوم. فأخذت مريم أخت هارون الدف بيدها، والنسوة ما يرنمون بطبولهم حواليها. فبدأت مريم النبية تغني قد وتقول، والنسوة مع سوية يدكن صنج مع طبول. يغنون بغنى يطرب ويقولون بفم واحد، تعالوا نسبح الرب لأنه بالمجد قد تمجد. الخيل وركاب الخيل طرحهم في البحر الأحمر، يا فرحة إسرائيل بخلاص من الكفار. بالقطع انقطع ماء البحر والعمق صار مسلك، وموسى فيه عبر والعدو سقط في مهلك.
أرضا غير منظورة قد أشرقت الشمس عليها وطريق مستورة أغمشي هيوت الماء السائل وقف قدام موسى وهارون بعجب لا يوصف وهم براز اقصد فرعون ومركبته غطسوا أسفل في الكهف سيمو وبنو إسرائيل عبروا نهج يرم فيهم وكان موسى يسبح قاموا وطلعوا من الميناء إن وصلوا بسلامه إبشا بن سينا.